أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين